السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم وليد من قناة بيكسل بي جي. فيديو اليوم إن شاء الله سيكون مخصص لشركة إتشاكو لتوفيرها لنا يدة من الشركة، وسوف نقوم بمراجعة يد الماستر سيريز الخاصة بها ونرى جميع الميزات والشرح الخاص لليد. لذا مشاهدة ممتعة، لا تنسوا دعم مثل القناة ونبتدئ مع الفيديو. عندك منفذ تايب سي، وعندك دليل الاستخدام الخاص باليد. وهذه الأمور التي تأتي بالعبوة مع البوكيمون. هذا البوكيمون ويكون ارتباط اليد عبر البلوتوث مع مختلف الأجهزة كالهاتف أو النينتندو سويتش والحاسوب، وأيضا تستطيع ربط اليد مع الحاسوب عبر الوصلة مباشرة لتستطيع اللعب وشحن اليد. فالبطارية الموجودة في اليد هنا تصل إلى 600 ملي أمبير، تعطيك مدة طويلة للاستخدام. ولليد عدة خصائص كالجيروسكوب والLED الذي يميز شكل اليد عن غيرها. تحتوي اليد على عدة مميزات كالماكرو والتيربو وغيرها، وتستطيع التحكم في هذه المميزات مع احتواء اليد على 4 موضات مختلفة. لذا سوف نبتدي مع شرح هذه الموضات. وبدايتنا ستكون مع الوضع الأول الذي هو حرف الإكس المخصص للويندوز أي الحاسوب مع لعبة كينا بريتش اوف ذا سبيريت. اليد تعمل جيدا مع جميع المزايا أكيد الخاصة بها، وحساسية الجويستيك، كل شيء يعمل جيد. وتشتغل اليد مع الألعاب التي تدعم التحكم في الأندرواد وعلى الوضع الدي كما هو موضح لك هنا. تستطيع اللعب بها ألعاب عادي التي تدعم يد الأندرواد. ومثل لعبة أبيكس ليجندز موبايل هي أيضا تعمل فقط مع يد الإكس بوكس والبلاي ستيشن، وتستطيع مع اليد وضعها على المود الفي وتلعب بها عادي بدون أي مشاكل على أنها يد إكس بوكس. وهذا المود مخصص للأندرويد واليو اس للألعاب التي تحتاج إلى استخدام اليد الإكس بوكس أو البلاي ستيشن، على سبيل المثال لعبة كول اوف ديوتي أو ألعاب اليو اس الخاصة بالجيم MFE. على سبيل المثال في لعبة كول اوف ديوتي كما ترى فقط تعرف على اليد على أنها كنترولر، كما ترى فقط ظهرت كونكتد. الآن سوف نجربها مع لعبة كول اوف ديوتي موبايل ونرى تجربتنا. كما ترى فاللعبة تشتغل مع اليد. وتستطيع استخدام اليد مع نينتندو سويتش عبر الوضع المخصص لها الذي هو بحرف S. لما تضع على الوضع المخصص تحتاج إلى تشغيل اليد مرة أخرى على الوضع بيرينج لكي يقوم بالارتباط باليد. لما تبقى تعمل رمشات هنا في نينتندو سويتش سوف تذهب إلى الكنترولر، تضغط على الأولى Change Grip Order، وهنا سوف يقوم الجهاز بالارتباط مع اليد وسوف تظهر لك الارتباط اليد. الآن سوف نقوم باستخدام اليد. كما ترى فاليد شغالة، ونجربها مع لعبة سريعة.
والآن تبتدي تجربتنا مع اليد مع النينتندو سويتش في لعبة سبلاتون 2. كما أول شيء تلاحظون فالجيروسكوب يعمل بكفاءة جيدة. عندك زر المود هو الزر المخصص للسكرين شوت، وعندك زر الهوم والذي هو زر الهوم في النينتندو سويتش كما هو موضح. ولا ننسى ذكر ميزة مهمة في اليد، وهي أنها تستطيع تشغيل الجهاز نينتندو سويتش وهو في حالة الريست مود. الآن تستطيع تشغيل الجهاز نينتندو سويتش فقط بالضغط على زر اليد. كما ترى لقد اشتغل النينتندو سويتش، وتستطيع استخدامه الدخول وتلعب اللعب. وميزة تحويل الأزرار المتواجدة فقط في الوضع المخصص للنينتندو سويتش لليد. كما نعلم أن ترتيب أزرار اليد شبيه للإكس بوكس، لكن ترتيب أزرار النينتندو سويتش مختلف. الميزة هنا تسمح لك بتغيير شكل الأزرار من شكل النينتندو سويتش إلى شكل الإكس بوكس. على سبيل المثال لو ضغطنا زر الأي سوف يظهر هنا في النينتندو سويتش على أنه زر بي، بحيث أنه يتبع شكل الأزرار. لكن لو تريد تحويله أنه يتبع الأزرار تماما سوف تضغط على تي اف ان مع زر المود، بحيث سوف تظهر هنا رمشات في الأزرار. والآن أصبحت الأزرار هنا تتبع الحروف. لو ضغطت على A يضغط لك A، لو ضغطت B يضغط لك B، لو ضغطت Y يضغط لك Y، لو ضغطت X يظهر X. الآن أصبحت الأزرار هنا تماما على شكل الحروف. لو تريد إعادتها إلى الشكل الطبيعي للنينتندو سويتش سوف تعيد نفس العملية، وسوف تعمل لك رمشات ويعود كل شيء إلى الشكل الطبيعي للنينتندو سويتش. وملاحظة عبر تجربتي لليد والأوضاع المختلفة، هنا لما تضعها على وضع الأس أي وضع النينتندو سويتش، اليد سوف تحاكي يد الكنترول برو الخاصة بجهاز نينتندو سويتش، بحيث أن هذا الوضع هو الوحيد المدعوم بالجيروسكوب. لكن من ناحية الأزرار الخلفية أي تريجلات سوف تعتبر على أنها أزرار عادية وليست لها حساسية الضغطات مثل الأوضاع الأخرى، بحيث أن اليد هنا سوف تحاكي تماما يد الكنترول برو الخاصة لجهاز نينتندو سويتش. واليد أيضا لا تدعم قراءة مجسمات الأميبو عبر الأنافس لأنها غير مدعومة به. وملاحظة في اليد، في حال تريد تغيير المودات تحتاج إلى تشغيل اليد مرة أخرى على الوضع البيرينج مود. يعني في حال لو كنت اليد مشغلة حتطفيها أكيد أنك تبقى ضاغط على زر الهوم مدة 5 ثواني. لما تنطفئ اليد الآن تحتاج إلى تشغيلها عبر الوضع البينينج الخاص بالبلوتوث أي وضع الاتصال، بحيث أنك تبقى ضاغط على زر الهوم مدة 3 ثواني حتى ترى الإنارة تعمل رمشات سريعة كما هو موضح. الآن تشغلت اليد على الوضع اللي أنت انتبهته هنا، هكذا تقوم بتغيير المودات. المهم تحتاج إلى تشغيلها على وضع الاتصال أي البينينج مود. والآن سنقوم بشرح جميع المزايا الخاصة بيد الماستر سيريز. وميزة التحكم في قوة الهزازات لليد عبر الضغط على زر تي اف ان مع الديباد للأعلى والأسفل. للأعلى سوف يزيد القوة وللأسفل سوف يخفض القوة. النسب موجود 3 النسب مع إيقاف الهزاز تماما. وأكيد سوف يوضح لك الإنارة المحيطة بزر الهوم أي نسبة أنت وضعها، ولما تغير النسبة أكيد سوف تشعر بالاهتزاز المختلف. سوف نريكم. نبقى ضغط على زر تي اف ان ونصعد للأعلى، هذا أقوى هزاز. ولما نخفض للأسفل أصبح أقل، ولما نخفض مرة أخرى وهو الأقل كله، ولما نخفض أخيرا سوف تنطفئ الإنارة كما هو وضح لك. يعني الهزازات غير موجودة تماما. إن شاء الله تستفيدون من الطريقة. وميزة التحكم في سطوع الإنارة الخاص باليد عبر زر التي اف ان والديباد لليسار واليمين. أكيد لليمين سوف يزيد السطوع واليسار سوف يخفض السطوع، وموجود 3 أنواع من السطوع مع إيقاف الإنارة تماما. سوف نوقف الإنارة التي على اليمين لكي تظهر لكم الاختلاف. بعد إطفاء الإنارة سوف توضح لك الإنارة هنا. الآن سوف نقوم بتغيير السطوع بحيث أن هذا أقوى سطوع، سوف نخفضه بالدرجة. لقد انخفض الأول، انخفض الثاني، وهنا توقف الإنارة تماما. هذه هي الطريقة وإن شاء الله تستفيدون منها. وميزة التيربو في اليد وهي عبارة عن ضغطات متتالية لما تبقى ضاغط الزر ضغطة مطولة، والأمر حيساعدك في ألعاب مختلفة. الطريقة بزر التي اف ان وتختار الزر الذي تريده، لكن هنا عملية التيربو لها أزرار محددة ظاهرة لك حاليا، هي الأزرار التي تعمل بها خاصية التيربو. سوف نريكم الطريقة. أنك تبقى ضغط على زر تي وتختار الزر الذي تريده تيربو، على سبيل المثال بي. الآن الأزرار الأخرى كما هو موضح في برنامج جيم باد تستر فهي أزرار عادية، لكن لما تضغط على بي سوف ترى أنها يبقى يضغط عدة ضغطات متتالية. نفس الأمر ينطبق على الأزرار على إطلاق النار، على سبيل المثال أعدناه على عدة طلقات متعددة، والأزرار الأخرى تبقى عادية. لكن لما تريد حذف الأزرار التي عملت عليها تيربو سوف تضع نفس العملية، يعني على زر البي عدة ضغطات. لما نعيد العملية نفسها على زر البي سوف يعود زر البي إلى حالته الطبيعية العادية الأولى.
نفس الأمر ينطبق على الأزرار الأخرى، لازم تعيد نفس العملية لتعود الأزرار إلى حالتها العادية. وميزة التحكم في سرعة الضغطات ميزة التيربو السابقة. الطريقة ستكون سهلة بالضغط على TF1 ورفع أو إخفاض الجويستيك الذي على اليمين فقط للأعلى أو للأسفل لزيادة السرعة أو إخفاض سرعة الضغط. وعندك 3 أنواع من سرعة الضغطات: الأقوى وهي 20 ضغطة في الثانية، المتوسطة وهي 12 ضغطة في الثانية، والبطيئة والتي هي 5 ضغطات في الثانية. ونجرب الطريقة معا. كما يوضح لك هنا برنامج الجيم باد تيستر، فإن زر الإكس والإيكغيك والبي هي أزرار عادية، لكن زر الإي وزر البي وهي ضغطات متخصصة لميزة التيربو. كما نرى فالضغطات هنا كأقصى حد هي 20 ضغطة في الثانية. سوف نخفض نسبة السرعة إلى أقل بحيث أصبحت الآن 12 ضغطة في الثانية كما هو موضح. والآن سوف نزيد في خفضها إلى أقصى حد بحيث تصبح 5 ضغطات في الثانية كما هو موضح لك في برنامج الجيم باد تيستر. إن شاء الله تستفيدون من الطريقة. وميزة التحكم في حساسية الجويستيك الخاص باليد في كلا الجويستيكان الذي على اليمين أو على اليسار بواسطة زر TF1 وتحريك الجويستيك على اليمين لزيادة الحساسية وعلى اليسار لإخفاض الحساسية. وسوف تظهر لك نسبة الحساسية هنا في الجويستيك. عندك 3 أنواع من الحساسية: الضعيفة المتوسطة والقوية وهي الحساسية العادية لليد. سوف نوريكم الطريقة. أنك تبقى ضاغط على TF1 وعلى سبيل المثال نأخذ الجويستيك الذي على اليمين لجهة اليسار بحيث نخفض النسبة وسوف يظهر لك هنا في الإنارة. أخفضنا أقصى نسبة بحيث لما استخدم الجويستيك إلى أقصى حد سوف تعطيك هنا في برنامج جيم باد تيستر على أنه يصل إلى 0.5 كأقصى حد. لو أضفنا وأعدنا المحاولة سوف تصل النسبة إلى 0.7 يعني زدنا. ولما نأخذه إلى أقصى حد سوف يعود الجويستيك إلى حالته الطبيعية. نفس الأمر ينطبق على الجويستيك الذي على اليسار. لو أخفضناه سوف تصبح حركة اللاعب أو الذي تستخدمه بطيئة جدا. ونفس الأمر ينطبق في حال تريد زيادته. لذا عندك طرق هنا تساعدك في الألعاب. ميزة الماكرو المتواجدة في اليد لكن فقط في أزرارها الخلفية من أم1 إلى أم4. كملاحظة هذه الأزرار لا تستطيع استخدامها لتحاكي زر عادي، سوف تكون عملها مخصص للماكرو أي مجموعة أزرار التي تنشئها أنت. طريقة إنشاء الماكرو سوف تكون سهلة، فقط بزر TF1 وتضغط على الزر الذي تريد إنشاء به الماكرو. سوف نختار أم3 على سبيل المثال، نبقى ضاغط على TF1 ونضغط أم3. سوف تلاحظ أن الإنارة التي حول الجويستيك الذي على اليمين سوف تتغير من الأزرق إلى الأحمر، ويعني أنك في وضع الريكورد المخصص للماكرو. هنا سوف تقوم بإنشاء الماكرو الخاص بك. سوف نقوم بتجربة الأزرار كما هو موضح. لما تريد إيقاف العملية أي يعني تنتهي من التسجيل سوف تضغط نفس الزر مرة أخرى وسوف يعود من اللون الأحمر إلى اللون الأزرق من ناحية الإنارة. وهنا سوف نقوم بتجربة الماكرو. نضغط فقط مرة واحدة على أم3 وسوف يوضح لك في برنامج جيم باد تيستر على أن عملية الماكرو شغالة. نفس الأمر ينطبق على الأزرار الخلفية الأخرى. وفي حال تريد حذف الماكرو سوف تقوم بنفس العملية، تبقى ضاغط على TF1 وتختار الزر الذي تريد حذفه. لما تشغل وضع التسجيل هنا لا تضغط على أزرار أخرى بل اضغط على نفس الزر المخصص للماكرو الذي أنت تريد حذفه. لما تضغط عليه سوف يعود اللون إلى حالته الطبيعية الأزرق، ولما تضغط على الزر لن يحدث أي شيء. هذه هي عملية حذف الماكرو وطريقة الإنشاء الماكرو. إن شاء الله تكون استفدتم من المعلومات. ومعلومة إضافية في اليد مع الوضع الأس، لا يقتصر هذا الوضع فقط مع النينتندو سويتش بل تستطيع أيضا ربطه بالبلوتوث مع الحاسوب واستخدامه مع المحاكيات الخاصة للاستفادة من الجيروسكوب التي باليد. مثلا كما هو موضح لك هنا في لعبة ماريو أوديسي استخدمت اليد على وضعية الأس المخصصة لبرو كنترول لأستفيد من الجيروسكوب ويستطيع المحاكي التعرف على الجيروسكوب وأستفيد منه في الألعاب كما هو موضح. ويعمل الجيروسكوب بالكفاءة التامة الخاصة به كما هو موضح لك. ونفس الأمر ينطبق مع محاكي السيميو المخصص للنينتندو وي يو، فالجيروسكوب يعمل بكفاءته التامة في اللعبة. لذا إن شاء الله تستفيدون من فكرة استخدام الوضع أس المخصص لبرو كنترول مع الحاسوب في حالة محاكيات في كلا من سيميو أو اليوزو ليعتبر اليد على أنها يد برو كنترول وتستفيد من الجيروسكوب الخاص بها. وإلى هنا نصل إلى نهاية الفيديو مع تجربتنا ليد الماستر سيريز SAG 39 من شركة إيتشاكو مع المميزات الخاصة بها والخصائص والفيوتشرز المقدمة من الشركة.
اليد جيدة الاستخدام مع مختلف الأجهزة من حاسوب، نينتندو سويتش وحتى الهاتف. السعر الخاص باليد أكيد سوف تجدونه في صندوق الشرح أسفل الفيديو، ورابط يأخذك إلى الموقع الخاص من الشركة لمعرفة السعر في الوقت الحالي. إن شاء الله تكونوا استفدتم من المعلومات المقدمة. كالعادة كان معكم وليد من قناة بيكسل بي جي. نراكم إن شاء الله في فيديو آخر، معلومات جديدة أو آية أخرى جديدة، وإلى اللقاء. بيس.